جامي زدتو القهوه البخاليني. واش راكم تراطيو؟ جبت لكم غوسيت تاع صابلي تاع قنبله في البنه، وغير ب 200 غرام تاع البندق درت به كلش. 50 غرام نحيتو بجيه، 150 الاخرين رحيتهم. البودغ حنخدم به البخاليني والاخر راح نخليه. كنت ذوبت السكر حتى تكراميليزا، خلطته مع هذاك البندق، رحيتهم مليح. درت القزيت تاعهم، زدت لهم هذيك القهوه وقرصه ملح، ورحت وجدت الصابلي تاعي اللي فيه مارغارين، البيض، سكر كلاص، زدت لهم غير فاس صغيره من هذاك البخاليني وطميته بالفارينه. الكميه اللي استعملت خرجت لي 33 حبه. جميع المقادير راح نخليهم لكم مكتوبين لتحت. حليت الصابلي تاعي بين 2 ساشي، وماذا بكم ما تحلوهش خشين بزاف، دخلوه يطيب حتى يحمر لكم من تحت. بالنسبه لاكريم بور درت الزبده تاعي مغرف بودغ دو شونتيي وهذاك البخاليني، نطلعوهم تري بيان واحد 4 ساعه. يا ودي لاكريم بور ما تطلعش في 5 دقائق، حتى تخفاف طبيعه، ميم كي تذوقوها يروح لها هذاك الكو تاع الزبده. زدت لها مغرف تاع النوازيت اللي كان مرحي وخليته مع الاول. نعمروها في لي صابلي تاعنا. هي انا كان عندي الكراميل على بها درتو، مي ماشي كاع الحبات، نضغطوا عليهم شويه ومن بعد هذاك الزيت نديروه في الجوانب باش يلصق لنا نوازيت. كي شوفوا هنا النوازيت تاعي كان شويه خشين. شفتوا هذيك 50 غرام اللي خليتها مع الاول، قطعتها رقيقه هكا، درتها داخل العسل وحطيتها من الفوق. اذا كان عندكم كراميل ديروها داخل الكراميل وكان جاهز.